السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهارده هشرح معاكم غرزة سهلة جدا وبسيطة. انا حابة ان احنا نشرحها على اساس نعمل بيها ستارة، لكن طبعا انتوا عارفين ان الغرز اللي بنشرحها ممكن نعمل بيها افكار كتير جدا. يعني غرزتنا النهارده احنا هنشرحها على اساس ستارة، لكن طبعا ينفع نعمل بيها حاجات كتير زي ايه يا رندا، زي كوفية، زي شال مستطيل، مفرش سرير، مفرش سفرة، نعمل منها الستارة زي ما قلت لكم مع بعض النهارده. انا حاسة ان الفكرة هتكون حلوة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة جدا في نفس الوقت، بخلاف ان هي بتكون قطعة واحدة. يعني ما بتعمليش مربعات او دوائر وتشبكيها في بعضها، لا هي قطعة واحدة على طول وبتطلعي بيها لغاية الارتفاع اللي انت حباه. غرزتنا النهارده هي شكل من اشكال غرزة الزجزاج، بنستخدم فيها طبعا السلسلة، ده شيء اساسي. بنستخدم غرزة العمود ب2 لفة، بنستخدم غرزة الحشو. عدد سلاسل البداية اللي هي طبعا خاص بمضاعفات الغرزة بيكون مضاعفات رقم 19 وبس، ولا زائد ولا ناقص. يعني 19 19 19 19 لغايه ما توصلي للمقاس اللي انت حباه. في النهايه خالص طبعا بزود 4 سلاسل، بس دول مش من العدد اللي بشتغل عليه تحت، دول ارتفاع اول غرزه وهي غرزه العمود ب2 لفه. باترون الغرزه بتاعتنا اهو، نحب نشرحه مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين عندنا مجموعة من السلاسل. طيب السلسلة بتكون شكلها ايه؟ هي الشكل البيضاوي، شكل البيضة اللي تحت دي، الشكل البيضة اللي هو البيضاوي ده بيكون شكل بيضاوي مفرغ او دائري مفرغ، ده بيكون غرزة السلسلة. اما لو جالك الشكل دوت نقطة سوداء مظللة، دي بتكون غرزة المنزلقة، ولازم نفرق ما بين دي ودي. السلسلة بتكون شكل بيضاوي زي ما احنا شايفين، او دوائر بس مفرغة من الداخل مش مظللة زي ما احنا شايفين. هو طبعا قال لنا، بس ايه انا كبرت شويه، هو قال لنا ان مضاعفات الغرزه بتاعتنا بيكون مضاعفات رقم 19. هو عامل المضاعفات هنا مرتين، 19 و19، لكن انت طبعا تقدري تعملي المقاس اللي انت حباه. في البدايه بعد ما عمل 19 و19 ارتفع 4 سلاسل، ساب الاربع سلاسل لان هم مجرد ارتفاع زي ما قلت لكم، وراح لرقم 5 اشتغل 4 عمود ب2 لفه. رمز العمود ب2 لفه بيكون طبعا شكل العمود بلفه ولفتين وثلاثه واربعه او اكثر. شكل العمود بوجه عام هو عباره عن شكل حرف التي، بيكون شرطه ونازل منها واحد وعليها بقى عدد اللفات اللي هو طالبها. لو عليه شرطه واحده مايله يبقى عمود بلفه واحده، لو عليه شرطتين زي ما احنا شايفين شكل يعني عامله زي العلامه بتاعت يساوي، العلامه الحسابيه اللي هي طبعا يساوي. هي عندنا هنا طبعا شرطتين اهو على العمود نفسه، شرطه نازل منها واحد وعليه لفتين، يبقى ده عمود بلفتين. اما لو جالك لفه واحده يبقى عمود بلفه واحده، لو جالك 3 يبقى عمود ب3، 4 5 6 7 ايا كان بقى العدد اللي هو بيحددهولك. انت بتشوفيه كاتب لك كام شرطه على جسم العمود، وهتعرفي انت مطلوب منك كام طبعا لفه على العمود. يبقى احنا عرفنا العمود سواء عمود بلفه او لفتين او اكثر بيكون شكل حرف التي، شرطه ونازل منها واحد وعليها الشرطتين، دوت عمود ب2 لفه. طبعا اشتغل في رقم 5 4 عمود ب2 لفه، لانه اول عمود منهم المفروض ان هم بيكونوا 5، اول عمود منهم ارتفعناهم سلاسل. السلسله اللي بعدها على طول اشتغلنا فيها عمود. هنرجع ونعد طبعا من بدايه خالص، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 عمود. العمود اللي هو طبعا اول واحد في التسعه بعد الخمسه دول اشتغلوا في السلسله رقم 6 على طول مباشره، يعني ما خدش مسافه ما بينه وبين ايه المكان اللي فيه الخمسه عمود. بعد العمود الاول هناخد سلسله ما بين كل عمود والتاني، يعني العمود الاول بعديه سلسله من تحت سبناها، رحنا للفراغ التاني اشتغلنا العمود التاني، من فوق ما باخدش مسافات، سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود لغايه ما اوصل للعمود رقم 9. بعد العمود رقم 9 مفيش مسافه ما بينه وما بين السلسله اللي بعدها، بروح للسلسله اللي بعده على طول واشتغل 5 عمود ب2 لفه. السلسله اللي بعدهم كمان بشتغل 5 كمان عمود ب2 لفه. ارجع اكرر عمود في الفراغ اللي بعده عمود واحد ب2 لفه، وبعد كده هيكون ده طبعا بدايه التسع عمود اللي احنا بنشتغلهم. هسيب سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود لغايه ما اوصل للعمود رقم 9. بعد منه على طول ما باخدش سلاسل، بروح على طول مباشره لاخر سلسله عندي واشتغل 5 عمود ب2 لفه. السطر التاني كله بدون استثناء بشتغل عليه غرزه حشو، برتفع ارتفاع غرزه الحشو وهو سلسله واحده بس، واشتغل على كل الفراغات اللي تقابلني غرزه الحشو. غرزه الحشو هي شكل حرف الاكس دي او علامه الفي بالنسبه للعمليات الحسابيه زي ما احنا شايفين. هو ممكن تجيلك بشكل الزائد، يعني علامه الزائد او علامه الفي، دي رمز غرزة الحشو في الباترون المكتوب. نرجع تاني نكرر السطر الاول، نرتفع 4 سلاسل، وببدأ اكرر بقى السطر الاول زي ما احنا شرحناه، 5 عمود بلفة في اول فراغ،
طبعا احنا ارتفعنا منهم 4 سلاسل اعتبرناهم عمود، يبقى بكمل عليهم 4 عمود بس في اول فراغ. بعد كده تاني فراغ بشتغل عمود، وبعد منه بسيب فراغ عمود، بسيب فراغ عمود، بسيب فراغ عمود لغايه ما اخلص 9. بعد التاسع ما بسيبش فراغ، بروح للغرزه اللي بعده على طول بشتغل 5 عمود ب2 لفه، واللي بعدها 5 عمود ب2 لفه، عمود ب2 لفه، وبعد كده بسيب فراغ عمود فراغ عمود فراغ عمود لغايه ما اوصل للتاسع مفيش بعد منه فراغ، بروح لاخر غرزه بشتغل 5 عمود ب2 لفه، وارجع اكرر الراوند رقم 2 نمبر 2 اللي هو السطر رقم 2، ان برتفع سلسله وبشتغل حشو على كل الغرز اللي بتقابلني. يلا بقى بسرعه نروح نشتغل عملي ونشوف هنشتغل مع بعض ازاي. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. لكن طبعا انا عايزه اقول لكم ان انتوا لو هتعملوا ستاره ممكن تستخدموا خيوط غزل الصياد او غزل المنجد، هيكونوا حلوين جدا، او اليز كوتون جولد او اليز ديفا او ديفا بلس، بيكونوا حلوين جدا. لو هتستخدمي الخيوط القطن المصريه ناخد بالنا من الانواع الجيده والانواع اللي بتبهت، عشان في خيوط كتير موجوده طبعا بتبهت، ومش هيكون لطيف انك تعملي حاجه وتتعبي فيها. يعني الستاره اكيد متعوب فيها جدا، مش هيكون لطيف انك تعملي الستاره وتتعبي فيها وبعد كده الوانها تروح، الا اذا كنت بتستخدمي اللون الابيض او الاوف وايت تستخدمي اي نوع خيط من الخيوط القطن، ممتازه جدا وجميله. مشكلتها الوحيده بس زي ما قلت لك في الالوان ان الخيوط المصريه بعضها يا بنات من النوع اللي بيبهت، لكن في خيوط كتير مصريه حلوه جدا جدا، لكن مش موضوعنا النهارده نتكلم عن الخيوط. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. هسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط بالشكل ده حلقه على الهواء هدخل فيها، هلف الخيط واخرج منها تاني، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. هنكون بقى مجموعه من السلاسل من مضاعفات رقم 19 زي ما اتفقنا. عندي على الابره حلقه بلف الخيط واخرج منها بسم الله الرحمن الرحيم كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. كده عملنا اول تكرار. مرة كمان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. كده عملنا 2 تكرار. تعالوا بقى نشوف حاجة بقى مهمة جدا معانا. احنا دلوقتي عملنا التكرار الواحد، عايزين نشوف التكرارين سوري، ممكن نعملها مع تكرار واحد بس، عايزين نشوف المقاس بتاع التكرار ده قد ايه، بحيث ان احنا نعرف بردك ان الغرزة بتاعتنا هتكون عرض السلسلة هو بعد ما اشتغل شكل الزجزاج، ولا هتقل معايا، بحيث ان احنا لما نيجي نشتغل الستارة وعايزين مقاس معين مثلا حوالي 4 متر مثلا وليكن، عايزين نعرف اذا كان ال4 متر لو عملناهم سلاسل كده هيطلعوا في النهايه معايا بردك 4 متر ولا هيقلوا معايا حاجه. هجيب المتر وارجع لكم. زي ما احنا شايفين احنا حاطين بقى ايه، لما بنيجي نقيس حاجه اوعي تشديها وتقيسي، لا سيبيها على الترابيزه مرتاحه كده زي ما هي ونبتدي نقيس. هنجيب الصفر عند البدايه ونشوف بقى الرقم بتاعنا وصل ايه، اللي وصل كده 20 سنتي بالنسبه طبعا للتكرارين. كده مظبوط 20 سنتي، عشان ساعات ببص للرقم اللي هو الواحد ده بقول 9 او يعني في مره كنت بقيس حاجه قلت 9 سنتي وهي كانت 19. كده 20 سنتي. نبتدي نشتغل ونشوف هم ال20، يعني قولي التكرار الواحد 10 سنتي بالنسبه للابره اللي بشتغل بيها وخيط صوف متوسط السمك. نشوف بقى التكرار بتاعنا هيزيد ولا هيقل ولا هيفضل زي ما هو. هبتدي بقى ارتفع 4 سلسله زي ما اتفقنا مع بعض، ارتفاع غرزه العمود ب2 لفه بسم الله كده 1 2 3 4. هنسيب ال4 سلسله دول ونروح لرقم 5. دي 1 2 3 4 5. هروح لرقم 5 وابتدي اشتغل عمود ب2 لفه. طبعا هنشتغل في نفس الفراغ 4 عمود ب2 لفه، بس اول واحد فيهم هنشرحه مع بعض اهو زي ما احنا شايفين. يكون عندي على الابره حلقه. طبعا طالما مطلوب مني عمود ب2 لفه يعني معنى كده ان الف الخيط على الابره مرتين. كده 1 2. اصبح معايا الحلقه الاساسيه واللفتين اللي لفيناهم. هدخل في الحلقة الخلفية للسلسلة رقم 5 والف الخيط واخرج. كده معايا على الابرة كام حلقة؟ 4. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3. هنلف الخيط ونخرج من حلقتين اتبقوا 2. هنلف الخيط ونخرج من حلقتين. تاني بكرر العمود ب2 لفة. بنعمله ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط بقى مرتين 1 2. كده اصبح معايا 3 حلقات. هدخل في نفس الفراغ هلف الخيط واخرج. معايا 4 حلقات على الابرة بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3.
هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده عملنا كام عمود؟ الاربع سلاسل عمود، ودول 2 عمود. فاضل لي كمان كام؟ فاضل لي 3، فاضل لي 2 بس يا بنات. 1 2 3 4 في نفس الفراغ، 5 في نفس الفراغ. من فوق بناخد سلاسل؟ ما بناخدش سلاسل خالص من فوق، ناخد بالنا من المنطقة دي. بعد كده هروح في السلسلة اللي جاية اشتغل فوقيها عمود، ده اول واحد من ال9 كده. 1 2 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتي. من فوق هلف الخيط مرتين، ما بناخدش اي فراغات من فوق. هسيب سلسلة واروح للي بعدها اشتغل العمود ب2 لفة بتاعي التاني كده. 2 3 بسيب سلسلة واروح للي بعدها، 4 بنسيب فراغ ونروح للي بعده، 5 نسيب فراغ ونروح للي بعده، 6 نسيب فراغ ونروح للي بعده، 7 فراغ ونروح للي بعده، 8 هنسيب فراغ ونروح للي بعده، 9 هنسيب فراغ ونروح للي بعده. نشتغل رقم 9 اهو. نبتدي نعد مع بعض كده. كام واحد فرداني؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. لا، ده اول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 كده مظبوط. الاولاني مفيش قبل منه فراغ، والاخير مفيش قبل منه فراغ. بنروح مباشرة نشتغل في الغرزة بتاعتنا على طول. طيب الغرزة اللي جاية على طول بقى هنا هنشتغل فيها كام عمود؟ 5 عمود ب2 لفة في فراغ واحد كده. 1 2 3 4 5. طيب الفراغ اللي جاي كمان 5 عمود في الفراغ ده اللي بعده. 1 2 3 في نفس الفراغ هو 4 5 في نفس الفراغ بالشكل ده. خلاص بصوا تبتدي بقى الغرزة بتاعتي تتكون اهي، تديني شكل الزجزاج واحدة واحدة. طيب بعد كده هنروح للفراغ اللي بعده ونشغل غرزة عمود بلفتين. 1 ده 1 من فوق ما باخدش مسافات، هسيب من تحت سلسلة واروح رقم 2 نسيب سلسلة ونروح رقم 3 هنسيب فراغ رقم 4 هنسيب فراغ رقم 5 هسيب فراغ رقم 6 فراغ رقم 7 فراغ رقم 8 فراغ رقم 9 والاخير طبعا. بعد ما خلصنا رقم 9 فاضلي سلسلة واحدة بس بشتغل فيها 5 عمود ب2 لفة. 1 2 3 4 5.
اصبح كده خلاص السطر الاول بتاعي كله جاهز زي ما احنا شايفين. كل ما هنزود طبعا التكرارات بتاعتنا، يعني 19 19 19 وكده، هتبصوا تلاقي ايه الزجزاج بتاعنا اكتر. طيب تعالوا بقى نقيس الستارة بتاعتنا او الجزء بتاعنا. عايز الجزء من تحت. بصوا انا بقيس من عند السلسلة بتاعتي الاولى، ما بقيس من الحتة اللي فوق لاني بتكون ضخمة شوية. كده انا وصلت كام سلسلة؟ بسم الله الرحمن الرحيم، 16 سنتي. 16 سنتي من 20 سنتي يبقى اقل معايا كام؟ 4 سنتي. نقسم الاربعة على الاتنين، يعني بيقل معايا كده بالنسبة لكل مرحلة منهم او كل تكرار منهم 2 سنتي. احنا قلنا ان السنتي 10، لما باجي اشتغل بينقص منهم 2 سنتي، اذا لازم تعملي حساب ال2 سنتي دول وانتي بتشتغلي. وهتاخدي بالك بقى طبعا اي نوع خيط هتستخدميه تكوني مرحله او مرحلتين زي ما انت شايفه كده احنا عملنا. وبعد ما تكوني، بس طبعا اقل حاجه تعمليها هم مرحلتين، يعني 2 تكرار. تعملي 2 تكرار او 3 وتشوفي المقاس بتاع التكرارين او ال3 دول هيطلع معاكي قد ايه بالنسبه لسمك كل خيط بتستخدميه والابره اللي معاه، وتشوفي ايه وتشتغلي السطر طبعا الاول كمان، يعني السلاسل والسطر الاول، وتشوفي ايه اللي هيزيد معاكي وايه اللي هينقص معاكي. يعني انت مثلا احنا هنا بالنسبه لسمك الخيط دوت وحجم الابره طلع معانا عدد السلاسل في البدايه للتكرارين 20 سم، لما جينا اشتغلنا بقوا 16، قالوا 4 سم، يعني كل مرحله كل تكرار منهم قل 2 سم. ناخد بالنا من النقط دي يا بنات عشان بتبقى مهمه جدا، ومش عايزين طبعا نبقى عاملين السلاسل كلها ونيجي نشتغل اول سطر وانتوا عارفين 4 متر بقى ولا 5 متر ولا ايا كانت الستاره اللي بتعملوها، هتبقى صعب ان انتوا تقعدوا تعيدوا وتكرروا. مش عايزين نعيد ونكرر، يعني مش هنخسر حاجه لما نقول المعلومه وغيرنا يستفيد. هنكمل بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. اعتذر طبعا، هفصل معاكم. الله اكبر، الله اعظم، والعز والدم لله. الاذان وهرجع لكم تاني على طول. رجعت لكم تاني كده في الراوند رقم 2. هنرتفع سلسله واحده بس ارتفاع غرزه الحشو، بلف الشغل الناحيه التانية. طبعا هنا عندنا فراغات نشتغل فيها. عندي فراغين، فراغ اللي هو ما بين الغرز ده مش هو اللي بشتغل فيه. بشتغل فين؟ في الفراغ الصغير اللي احنا شايفينه فوق ده. شايفين الفراغ اللي تحت حرف الفي؟ عندي حرف الفي او رقم السبعة ايا كان بتسموه ايه، تحته فراغ. هو ده الفراغ اللي بيكون فوق كل غرزة عندي بشتغل فيه. اول فراغ عندي هشتغل فيه، لان هو طبعا المفروض نشتغل غرزة حشو. بشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل الفراغ بتاعي اسحب الخيط واخرج. عندي كده حلقتين بلف الخيط واخرج منهم، بكده بكون عملت غرزة حشو. بكمل بقى غرزة حشو على كل فراغ يقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين بكل بساطة وبكل سهولة. بيكون عندي حلقة، بدخل الفراغ بتاعي دوت الصغير ده، الف الخيط واسحبه واخرج. معايا كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منه. بمشي بقى بكل الغرز اللي معايا دي، فوق كل غرزة فيهم غرزة حشو واحدة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت خلاص الراوند بتاعي كله بغرز الحشو. نرتفع 4 سلسلة. بكرر السطر رقم 1 1 2 3 4، بلف شغل الناحية التانية. فوق اول فراغ بكمل ال5 عمود ب2 لفة، ده اولهم. يبقى كده 2 في نفس الفراغ اهو، 3 في نفس الفراغ الأول، 4، 5. غرزتنا عبارة عن تكرار سطرين بس مش أكتر، الأول والتاني. نلف الخيط مرتين. ما احنا كده 1 2 3 4 5 خلصناهم في أول فراغ. هنروح لتاني فراغ نشغل عمود بلفتين، نلف الخيط مرتين، نسيب فراغ بقى. احنا أول عمود من 9 اهو، هسيب بعد منه فراغ واروح للي بعده عمود بلفتين. رقم 2 كده 2، نسيب فراغ رقم 3، نسيب فراغ رقم 4، نسيب فراغ رقم 5، نسيب فراغ رقم 6، هنسيب فراغ رقم 7، نسيب فراغ رقم 8، هسيب فراغ رقم 9،
بعد رقم 9 ما بسيبش فراغ، بروح بقى للغرزة اللي بعدها واشتغل 5 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. كده 1، انا بصوا كنت هنا واشتغلت هنا مباشرة ما سبتش حاجة، 2، 3، 4، 5. اللي بعده كمان 5 عمود ب2 لفة، 1، 2 في نفس الفراغ، 3، 4، 5. كده خلصنا المنطقة طبعا اللي هي في المنتصف، هياها زي ما احنا شايفين. بصوا بقى كل ما هنرتفع الغرزة بتاعتنا في منتهى الجمال والروعة، وكل ما بتزيدي عدد المضاعفات بتاعتك كل ما بتبان جمالها وشياكتها. الفراغ اللي بعده على طول بشتغل عمود ب2 لفة، بيكون اول ال9 بتوعي، وكده 1، سيب فراغه رقم 2، هسيب فراغه رقم 3، نسيب فراغه رقم 4، هسيب فراغه رقم 5، هسيب فراغه رقم 6، عفوا، نسيب فراغه رقم 7، فراغ رقم 8، فراغ رقم 9، والأخير في العدد بتاعنا اللي هنا. في آخر غرزة بنشتغل 5 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. كده 1، تاني في نفس الفراغ 2، تاني في نفس الفراغ 3، 4، 5. السطر اللي جاي بيكون ارتفاعه سلسلة، وبلف شغلي الناحية التانية، وبشتغل فوق كل غرزة بتقابلني غرزة حشو واحدة لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. زي ما احنا شايفين غرزة حشو فوق كل فراغ يقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية الشغل. في نهاية الشغل عاوزة اوريكم حاجة. طبعا اخر فراغ بنشتغل فيه، بصوا انا عندي اخر فراغ اهو، صح؟ الفراغ بتاعه ما ننساش ان ده مش اخر فراغ، ده اخر فراغ بالنسبة لحرف الفي، لكن اخر غرزة بشتغل عليه هي ربع سلسلة عندي هنا، هي 1 2 3 4 في المكان ده، علشان العدد ما يقلش معاكي وتقولي العدد قل ليه، وتبص تلاقي الشغل بتاعك اتلخبط معاكي بالشكل ده. طبعا زي ما احنا شايفين هكمل بقى غرز حشو، السطر اللي جاي هكرر السطر رقم 1 واللي بعده رقم 2 وهكذا لغاية ما برتفع الارتفاع بتاعي كله للستارة او للمفرش او للشال او الكوفية اللي انت حابة تعمليها. دي كانت فكرة الفيديو بتاع النهاردة، غرزة الزجزاج الجميلة دي. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.